مع انه الحال ابدا مو ماشي، الميكروس والله لساته ماشي، وفرامه مبلط سجمانه مشاحط، وفرشه جوا مليان فشاشي، ولحتى يضل هالميكرو ماشي لازم بالحال وقف ضناشي. طف الفشك ضايع. عم شو الوناس؟ بتنزلوه على جثتي قبل ما تنزلوه فوق عمتي. ايه وشو صار؟ والله تعالوا. العمى شو يعني قواص وما قواص؟ معلم صف الفاشك ضيعته. شو ها؟ لك هاي غنية قديمة مالك فيها، بس شو بدك بالحكي يا زلمة، والله اغاني زمان كان فيها رجولية مو مثل هلا. المهم هلا لا تلعي لي قلبي، شو صار؟ معلم الشباب والحمد لله شركوا بعضهم البعض. وشو هالقلة العقل؟ يعني بالنهاية كله على بعضه شقفة قبر. شو حبيبي؟ شو هاي شقفة قبر؟ ايه هذا القبر اللي مو عاجبك بيسوى هديك الحسبة اليوم. لك اخي بغض النظر عن حقه، هذا بالاخير مو قبر؟ بلا. والعمة مو ميتة؟ لك صاروا عظامها مكاحل. واللي بدهم ينزلوه فوقها مو ميت؟ ميت ميت والله ميت. لكن خلص يا زلمة، اموات على بعضهم، لشو المدابة؟ شلون يعني؟ يعني اثنين اموات عم ينزلوا فوق بعض، ضروري يصيروا 13 وبيصيروا 100 كمان. ما سمعت شلون الاتراك من كم شهر فاتوا ب 600 عسكري ليسحبوا ضريح سلمان باشا، هذا اللي كانت محاصرته داعش؟ قصدك سليمان شاه. هذا هو معلم، هذا بزماناته مؤسس الأسيتاني. مؤسس الأسيتاني؟ ايه هو واثنين رفقاته. منين بدي بلش؟ طيب اولا مو مؤسس مؤسس، ثانيا مو الأسيتاني الدولة العثمانية، ثالثا هو ما دخله، حفيده، حفيده هو اللي مؤسس الدولة العثمانية. حفيده هي العمو. ايه بس شو عليه؟ كرمال عين تكرم مرجع عيون. لك شو عين وانف انت الثاني؟ لك ميت الزلمه من 1000 سنه، ما صفي لا عيون ولا هم يحزنون. لك شو فهمك انت؟ لك هذا شرف الدولة العثمانية هذا. بعدين الاتراك ماكنين مو مثل جماعتنا. لك ترى اقولك عملية انغماسية تمت دون اطلاق ولا فشكة، وقتل فيها جندي واحد فقط. عملية بلا ولا فشكة، شلون قتل فيها جندي؟ قصته برغش مسمين مسكين. سيدي الله يرحمه، الآباء يأكلون الحصرم والأولاد يدرسون. حصرم؟ ايكوف. المهم الاتراك استرجعوا ضريح شيتون. مجانين. شو امرتوا بقى سيدي؟ مجانين؟ طيب حزب الله وايران اللي اجوا صاروا مشكلين شي 83 ميليشيا ليدافعوا عن المراقد، كمان مجانين؟ طبعا مجانين. يخرب بيتك. لكن بدنا نضل نقاتل بعض كرمال الاموال. ولي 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 والله انت بعيتك بدك تعمل فتنة. إذا قلت عن الكل مجانين معناتها ما عم بعمل فتنة. لك شو عم تخبص انت؟ لك الجماعة حالفين يمين انه زينب لن تسبق مرتين. السيدة زينب عليها السلام يلي رحمة الله عليها بنفس الوقت؟ ايه بنفس الوقت. ايه ميتة، كيف لها أن تسبى مرتين؟ اه.